السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. تقوم حكومات العديد من الدول حول العالم بحظر أشياء غريبة، وفي بعض الأحيان يمكن وصفها بالجنونية، وربما تحظرها لأسباب متعددة تتعلق على سبيل المثال برغبتها في الحفاظ على تقاليدها أو حماية الجيل الناشئ. وفي بعض الأحيان يكون السبب وراء حظرها أسباب سياسية، بينما تعد هذه الأشياء جزءا من الحياة اليومية في دول أخرى. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أغرب 10 أشياء تم حظرها من حكومات الدول. منذ عام 2011 منعت الحكومة الماليزية أي شخص من ارتداء أي ملابس لونها أصفر، سواء كانت قمصان أو تيشيرتات أو قبعات أو أساور أو أحزمة وحتى أربطة الحذاء. ومنذ هذا العام واللون الأصفر ممنوع في ماليزيا. وجاء هذا المنع على أساس مجموعة سياسية من نشطاء المعارضة تتخذ من اللون الأصفر شعار لها. كان القرار غريبا بشكل خاص بالنظر إلى حقيقة أن اللون الأصفر لون ملكي في ماليزيا وشعبي للغاية، لأن الماليزيين يميلون إلى الظهور بمظهر جيد. تحظر المدارس الفرنسية تناول الطلاب الكاتشب في المدرسة، ويرجع السبب وراء ذلك إلى أن الحكومة شعرت بأن المراهقين يستهلكون كميات كبيرة من الكاتشب على حساب المأكولات الفرنسية التقليدية، وهو ما يفسد أصالة المأكولات التقليدية. لكن توجد طريقة يمكن من خلالها الحصول عليه بالرغم من ذلك، وهي من خلال طلب البطاطس المقلية إلى جانبهم. تعد كوريا الشمالية أكثر دولة منعزلة في العالم، حيث لا يسمح لمواطنيها بمشاهدة التلفزيون أو تشغيل الموسيقى أو مغادرة البلاد أو مشاركة آرائهم. وكذلك تتضمن قائمة المحظورات القيادة والضحك على الملأ والاتصال بالعالم الخارجي وارتداء الجنس الأزرق، ذلك فضلا عن أن الإشارة إلى الدولة باسم كوريا الشمالية يعد جريمة بدوره، فلا بد أن يشيرون إليها باسم كوريا. وإذا خالف أي من المواطنين ذلك فيجب أن يستعد للذهاب للسجن أو الإعدام. أصدر عمدة قرية سيليا جنوبية إيطاليا مرسوما بهدف تشجيع السكان على الاهتمام أكثر بصحتهم، وذلك بسبب تناقص أعدادهم بشكل واضح في الأعوام الأخيرة، حيث انخفض عدد سكان القرية خلال 50 عاما من 1400 إلى 537 شخصا، أكثر من ثلثيهم ممن تزيد أعمارهم عن 65 عاما. وكان نص المرسوم أنه يجب على جميع سكان القرية زيارة العيادات الطبية باستمرار للحفاظ على تعداد السكان، ومن لم يقم بزيارة الطبيب بشكل منتظم سيتعرض لغرامة تبلغ 10 يورو سنويا. هل صادفت يوما وقد مسكت قطعة من العلكة في حذائك وكان أمر إزالتها صعب؟ فمنذ عام 1992 أصبح بيع واستخدام العلكة في سنغافورة غير قانوني. كان القانون يهدف إلى الحفاظ على نظافة الشوارع والأماكن العامة. يبدو أن سنغافورة كانت مليئة باستخدام العلكة المستخدمة، من المصاعد إلى العلكة الملتصقة بأبواب المترو، والتي تسببت حتى في حدوث تأخير في نظام المترو. تفرض الدنمارك بعض القواعد على الوالدين عند تسمية أبنائهم، وذلك بهدف حماية الأطفال من الأسماء الغريبة التي يمكن أن يختارها الأبوان. ويمكن لهم اختيار اسم من قائمة تتضمن 24,000 اسم الموضوعين من قبل السلطات، بعضها للبنات والبعض الآخر للبنين. وفي حال أراد اختيار اسم آخر للطفل فيجب أن يحصل على إذن من الحكومة.
في عام 2011 منعت الحكومة الصينية دخول زهرة الياسمين إلى الصين، وذلك على خلفية أنه بعد قيام ثورة تونس أثناء الربيع العربي وأطلق عليها اسم ثورة الياسمين، ألهمت هذه الثورة بعض المحتجين الصينيين للتظاهر رافعين زهرة الياسمين، فخافت السلطات الصينية من تأثر أفراد بلدها بهذه الثورة، فما كان من الحكومة الصينية إلا أن منعت استيراد هذه الوردة ودخولها البلاد، بل ومنعت زراعة الزهرة ذاتها في البلاد. كذلك منعت البلد تداول اسم الزهرة في الأغاني والرسائل النصية المحتوية على كلمة الياسمين. حظرت الحكومة اليونانية جميع ألعاب الفيديو في البلاد منذ عام 2002. كانت تعتزم الحكومة إيقاف آلات ألعاب القمار الكهربائية، لكن ذلك الأمر أدى إلى حظر ألعاب الفيديو بمختلف أنواعها أيضا، ومن الممكن أن يواجه الفرد عقوبة السجن في حال أقدم على استخدام مثل تلك الألعاب. ويشمل ذلك الحظر أيضا الألعاب التي يمكن تشغيلها على أجهزة الكمبيوتر المنزلية. قامت حكومة بنجلاديش بحظر الأكياس البلاستيكية التي يتم استخدامها لمرة واحدة فقط، والسبب في ذلك أن هذه الأكياس تعلق في أنظمة الصرف الصحي بالدولة، وبذلك يصعب تصريف المياه أثناء الفيضانات التي تضرب البلاد. وفي عام 2002 كانت بنجلاديش أول دولة تحظر هذه الأكياس داخل الدولة بالكامل. في أعقاب نتائج سلسلة من الدراسات التي أجريت في كندا حول الأطفال الذين تربوا على مشايات الأطفال والتي أظهرت تأخر المهارات الحركية لديهم، حظرت الحكومة الكندية بيع مشايات الأطفال، فلم يعد بيعها مسموحا به منذ عام 2004، وقالت أنه يجب أن يتعلم الأطفال المشي بالطريقة القديمة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.